في المخيمات، بقينا جالسين هنا. الراجل ديالي، الزوج ديالي، مرض وتقال الحمل، ما بقيناش قادين نخرجوا. اول حاجة كان الوضع ديال المادي كان صعيب شويه، وليداتي كانوا صغار، راجلي مريض. بديت في 2014 نتواصل مع السفارة ديالنا باش نحاول نخرج لبلادي انا ووليداتي، مع انه ما كانش حنا عندنا حتى شي علاقة باي حاجة كانت تطرى هنا، لا الحرب لا اي مشاكل. كنا حنا بعيدين كل البعد على هذه المواضيع كلها، الا كنا فحالنا فحال هاد الناس اللي هما تهجروا من بلاد، من ديورهم، من البلاصة اللي كنت ساكنة فيها. المهم بدات السفارة تقول لي احنا ما قادينش نخرجوكم، انتم في واحد البلاصة بعيدة هذه، ولادك ما عندهمش الجنسية المغربيه. تواصلنا مع المغرب والوالدة ديالي.